بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد، مرحبا بالجميع. كنعلم التضامن ديالي مع الناس ديال القصر الكبير، كنعلم التضامن وبقى في الحال وبقى في الحال كثير مع الناس ديال القصر الكبير. الله يرحم اللي مات و الله يعفو الناس اللي باقيين عايشين و الله يدير لهم الشتاوي ديال الخير. وكنعلم كل التضامن ديالي مع الناس ديال القصر الكبير، بقى فيه الحال بزاف والله يا قطعت لي قلبي، حق الله العظيم قلبي يتقطع على ود الناس ديال القصر الكبير. الله يدير شتاوي ديال الخير. و هذه كارثة، كارثة بكل صفاتها، هذه كارثة. وبقى فينا الناس ديال القصر الكبير، وكنعلم التضامن ديالي مع الناس ديال القصر الكبير. و اش غادي نقول لكم، فاجئة، فاجئة ما تعلمش على القلوب، حيتاش هادشي اللي طرا في القصر الكبير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وكنعلم التضامن ديالي مع الناس ديال القصر الكبير، واللي مات الله يرحمهم ويوسع عليهم، واللي توفاو الله يرحمهم والله يجد عليهم الرحمات يا ربي. واللي باقي عايش ما عندك ما دير لله، هادشي اللي بغا، هذا هو الواقع. لله هو اللي حاكم وهو اللي كيحكم، حيت ربي كبير، هذا كلشي ديال الله. حيت ربي راه كبير، ربي غني، غني وبزاف، والحمد لله، الحمد لله. وكنعلمو كل التضامن ديالنا مع الناس ديال القصر الكبير، وكنتمناو لهم الشفاء، وكنتمناو الناس اللي باقيين عايشين ما كاين ما يدار، ربي اللي بغا وربي اللي جاب هادشي هذا. و والله يا كاع بقى فينا وكاع بكينا على ود ناس ديال القصر الكبير، والله يدير لهم شي تاوي ديال الخير. و هادشي ولا غادي نقولو، حيتاش ما كاينش واحد الكلام تقدر تقولو، تقدر تشرح. و كنعلم كل تضامن وكل مع الناس ديال القصر الكبير، حيتاش فاجئة، فاجئة. و هادشي اللي طاري كارثة من كل صفتها. اش غادي تقول؟ ما كاين. انا مع الناس ديال القصر الكبير قلبا بالقلب، كنوجه تحية خاصة للناس ديال القصر الكبير، والله يرحم الناس اللي توفاو والناس اللي باقيين عايشين، الله يدير شي تاوي ديال الخير. و كنتمناو هادشي يتسالى ويرجع مجالها. و هادشي هو اللي غادي يكون. ضيا كاع حزنا من اللي سمعنا على الناس ديال القصر الكبير، حيتاش انا عزاز على قلبي وبقى في الحال. و واخا ما كاين ما يدار، و واخا هكاك حنا مع الناس ديال القصر الكبير، وحنا بالعقل وبالقلب مع الناس ديال القصر الكبير. وحنا كنوقفوا وقفة الرجال. مع الناس ديال القصر الكبير، وحنا واقفين معاكم، حنا واقفين معاكم بهذا وبالعقل وبقلوبنا، الحمد لله. و اش غادي ديرو؟ ما هادي بصح راه ضربت انا كقناة امين فلوق 21، انا كنعلم الوقفة ديالي والسند مع الناس ديال القصر الكبير، و كنعلن بالوقفة ديالي مع الناس ديال القصر الكبير من القلب. راكم ديما ساوين، راكم عزازين علينا وبزاف وكتير كاع. ما نتحابوش هادشي غادي يوقع، و ما كانش. كنتمنى وكنطلبوا من السلطات يعاونوا، والحمد لله عندنا السلطات، الحمد لله. تحية للأمن الوطني، للدرك الملكي، للناس ديال القوات المسلحة الملكية، وكل هو من الأمن الوطني. تحية لهم وتحية خاصة من هذا المنبر. و انا كنعلم بالوقفة ديالي مع الناس ديال القصر الكبير، وكنعلم بكل تضامن مع الناس ديال القصر الكبير، وحنا كنساندو الناس ديال القصر الكبير، حيتاش هنا فين كيبانو الرجال. وحنا الحمد لله حنا الناس ديال بني ملال كنعلمو بالتضامن وبالوقفة وبالسند الناس ديال القصر الكبير. و حنا واقفين وقفة الرجال الحقيقيين، واقفين مع الناس ديال القصر الكبير، وكنساندو الناس ديال القصر الكبير، وكنتمنى بكل مغربي يساند الناس ديال القصر الكبير ويعاون الناس ديال القصر الكبير. وحنا معاكم واقفين وقفة الحق. وتحية الناس ديال القصر الكبير، وكنوجه لكم تحية خاصة، وما ديروا والو في راسكم، ربي اللي عارف، ربي اللي واللي ماتوا الله يجد عليهم الرحمات، واللي باقيين حيين ربي معاكم، وربي ديما غيكون معاكم، والحمد لله، حيتاش راه ربي كبير، الحمد لله. وحنا واقفين معاكم حتى الأبد، حنا واقفين معاكم وقفة الرجال الحقيقيين، واقفين معاكم واحد الوقفة حقانية، وغنوقفو كاملين. كنطالب من أي قناة، مول الصلعة، سيمو تركيا، كل القناة، كل التضامن مع الناس ديال القصر الكبير. والناس ديال القصر الكبير راهم ديما في قلوبنا وديما في عقولنا، وكنتمنى من كل القناة تساند الناس ديال القصر الكبير، كل السند الناس ديال القصر الكبير. و حنا واقفين وقفة الرجال مع الناس ديال القصر الكبير، وكنعلم بالسند ديالي مع الناس ديال القصر الكبير، والحمد لله حنا ديما مع الناس ديال القصر الكبير، والحمد لله حنا كنعلمو بكل وقفة مع الناس ديال القصر الكبير، و كنتمنى هذا الفيديو يتبارطاجا يوصل الناس ديال القصر الكبير، حيت انا بغيتهم يعرفوا باللي حنا واقفين معاهم وقفة الرجال ووقفة ولاد الناس، حيتاش حنا ولاد الناس وغنبقاو ديما ولاد الناس. وتحية خاصة للناس ديال القصر الكبير، وحنا كنعلمو بالتضامن ديالنا بقلوبنا وبكل سند الناس ديال القصر الكبير. والله يدير شي تاوي ديال الخير، وربي ينزل العفو، وربي يدير شي تاوي، والله يقاد الوقت، والله يقاد هاد الكارثة هادي بصح كتحزن على القلب. انا ما قدرتش نلقى شي كلمة باش ما بكل حزن ما تقدرش تقول شي كلمة بكل حزن، حيتاش حنا والله يا بكينا على الناس ديال القصر الكبير، وحنا بكل الحب اللي كان اللي عندنا مع الناس ديال القصر الكبير. وبصح حنا كنعلمو التضامن ديالنا، هادشي هو المعقول، وحنا كنعلمو بالسند والوقفة و بكل حب الناس ديال القصر الكبير، وحنا معاكم وديما معاكم وغنبقاو ديما معاكم، وديما الناس ديال القصر الكبير الرجولة من الطفولة، و حنا ديما معاكم وديما غنبقاو معاكم. حنا يد واحدة، حنا يد واحدة مع الناس ديال القصر الكبير، حنا يد واحدة مع الناس ديال القصر الكبير، حنا كنساندو الناس ديال القصر الكبير، وديما غنبقى نساند الناس ديال القصر الكبير، وحنا يد واحدة من طنجة حتى القويرة. انا كنطالب بكل قناة تساند الناس ديال القصر الكبير وتوقف معاهم في هاد المحنة هادي اللي كي يمروا منها الناس ديال القصر الكبير. حنا كلنا يد واحدة وكلنا مع الناس ديال القصر الكبير، وديما حنا هكا مع الناس ديال القصر الكبير ومع الناس en général، كل تضامن وكل وقفة مع الناس ديال القصر الكبير. والله يدير شي توا ديال الخير، وربي يفتح وربي خرج على خير يا ربي. وكنعلم بكل تضامن مع الناس ديال القصر الكبير، وكل الوقفة وكل السند مع الناس ديال القصر الكبير، حيتاش حنا يد واحدة وحنا ولاد الناس، وديما مع الناس، وديما غنبقاو نوقفو مع الناس اللي محتاجين، وديما ناس القصر الكبير حنا معاكم وغنبقاو معاكم. وكنطالب بأي قناة، بأي صفة، بأي قناة توقف وتساند الناس ديال القصر الكبير، والله يدير شي تفرج، الله يفرجها يا ربي. و حنا الناس ديال بني ملال كنساندو الناس ديال القصر الكبير، وديما غنبقاو نساندو الناس ديال القصر الكبير، وحنا ديما مع الناس ديال القصر الكبير. والله يدير شي تاوي ديال الخير، والله يفرجها ربي، يفرجها يا ربي عليكم وعلى اجمعين يا ربي، والله يعاونكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. وبركاته. وكنعلم عاوتاني بالتضامن ديالي مع الناس ديال القصر الكبير، وحنا كاملين مغاربة ايد واحدة معاكم وكل تضامن مع الناس ديال القصر الكبير وكل وقفة وعليكم، حنا معاكم. و شحال غادي نقول، اش هو اللي غادي نقول، كل سنة الناس ديال القصر الكبير حنا ديما ايد واحدة وكنوقفو مع بعضياتنا، وديما الناس ديال القصر الكبير الله يدير شي تاويل ديال الخير والله يفرجها وربي يقد الوقت. حنا ديما هكا، حنا مغاربة ديما كنوقفو مع بعضياتنا وديما غنبقاو نوقفو مع بعضياتنا. حنا هكا معاكم وغنبقاو ديما معاكم يد واحدة.